السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب، لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا مزيان، يكون كلشي هو هذاك. donc اليوم غنشوفوا la correction ديال ال contrôle الثاني physique، deuxième année collège، يعني الثانية اعدادي دولي من طبيعة الحال. donc هذا راه النموذج الثاني، راه déjà حطيت النموذج الاول يعني ديال ال contrôle الثاني، هذا النموذج الثاني ومازال غيكون الثالث ان شاء الله. يعني هذه الكثرة ديال النماذج راه كتمكنكم انكم تمكنوا واحد التمكن تام من الدرس اولا، ثم كذلك كتعودوا على les contrôles وكيجيكم ساهلين ان شاء الله. وحتى اللي كيكون عنده ديك النفسية مضطربة مع les contrôles ما كتبقاش، لانه كيخدم واحد les contrôles كثار كيتعود. اذا حاولوا تخدموا les contrôles كاملين، النماذج كاملين، ان شاء الله تحصلوا على نقاط ممتازه، 20 على 20. هذه هي النقطة الممتازة ديالنا. صراحة بغينا كلشي يجيب 20 على 20. donc كما العادة راه قبل ما نبداو نديروا la correction غتنزل لتحت في اول تعليق، غادي تلقى ال lien ديال هاد ال PDF هذا. خذ ال PDF، خدمو soit في التليفون soit تيريه عندك وخدمو. المهم خدم ال PDF، خدم ال contrôle راسك قبل ما تشوف la correction، ثم عاد نجيو نبداو la correction. très bien. donc من بعد ما خدمتي ال contrôle لقيتي واحد المجموعة ديال الصعوبات من طبيعة الحال، اجي نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع هاد الصعوبات هذه. donc l'exercice الاول، donner la définition de la réaction chimique، يعني اعطي التعريف ديال التفاعل الكيميائي. ومن طبيعة الحال خصك تكون حافظه. اذا الا ما كنتيش حافظه خصك ترجع للدفتر وتحفظ la définition ديال la réaction chimique. شنو هو la définition ديال la réaction chimique؟ la réaction chimique est une transformation، اذا هو واحد التحول، au cours de laquelle، يعني خلال التحول هذا، des corps disparaissent، يعني كيختفي واحد الاجسام، disparaissent يعني كتختفي، et apparaissent و et هاد، عفوا، هاد les corps qui disparaissent، هادو اللي كيختفيو كيتسماو les réactifs. donc disparaissent يعني تختفي، c'est clair، réactifs يعني المتفاعلات، et d'autres nouveaux corps apparaissent، ce qu'on appelle les produits. Donc هذا هو la définition ديال la réaction chimique. donc هو واحد التحول، donc la réaction chimique c'est une transformation، واحد التحول. فالتحول تيختفيو لينا، تختفي واحد الاجسام اللي كنسميهم les réactifs، et apparaissent nouveaux produits، كيظهروا واحد الاجسام جداد اللي كنسميهم les produits. donc هذا la définition خصو تحفظ. la deuxième question، بطبيعة الحال نرجعوا ال contrôle ديالنا. la deuxième question كما كتشوفوا هنا، donner la différence entre la transformation physique et la transformation chimique. ما هو الفرق بين التحول الفيزيائي والتحول الكيميائي؟ هناك عدة فروق صراحة، لكن نذكر فقط بعض هذه الفروق التي توجد بين التحول الكيميائي والتحول الفيزيائي. أول فرق ممكن نذكروه، lors d'une transformation chimique au moins une substance disparaît، يعني خلال التحول الكيميائي هذا اللي درنا ليه التعريف ديالو قبيلات، على الأقل في التحول الكيميائي على الأقل كتختفي une substance، يعني دوك اللي تيكونوا عندنا في les réactifs على الاقل كتختفي منهم وحده، et au moins une substance apparaît، وكتظهر لينا في les produits على الاقل واحد substance جديدة. صافي. donc هذه مثلا اللي بغينا نشرحوها ب la combustion ديال الكربون اللي كلشي كيعرفها. مثلا شنو كان عندنا؟ كان عندنا الكربون، فين حرقناه؟ حرقناه في le dioxygène، ونتج شنو نتج لينا؟ نتج لينا le dioxyde de carbone. donc هذا réaction chimique. شنو اللي اختفى؟ اختفى الكربون واختفى le dioxygène، وشنو ظهر؟ ظهر dioxyde de carbone. donc هذا réaction chimique، على الاقل كيختفي فيه جسم وكيظهر جسم جديد. ممكن نضيفو كذلك فرق اخر، lors d'une transformation physique، خلال التحول الفيزيائي، l'aspect ou l'état d'une substance est modifié، يعني ان في التحول الفيزيائي شنو اللي كيتغير؟ راه حتى التحول الفيزيائي فيه واحد التغير، لكن شنو التغير؟ فقط يتغير l'aspect ولا l'état ديال ال substance اللي عندنا. مثلا الماء تيكون solide، تيكون عندنا في الفريغو تيكون solide، وملي تنخرجوه من الفريغو تيولي سائل. واش الماء تغيرت la molécule ديالو؟ واش H2O تغيرت؟ لا، H2O تغير بقات كما هي. شنو اللي تغير؟ هي كانت solide وولات liquide. هذا هو transformation. donc هذا كنسميه transformation liquide، ملي كيكون عندي مثلا واحد changement d'état. donc هذه من بين الفروق، هي كاين عده فروق نذكروا هاد جوج، عقلوا عليهم مزيان. d'accord. ensuite donner. Le bilan de la combustion incomplète de butane. Donc حنا شفنا la combustion ديال ال butane، ياك؟ عندنا جوج الانواع ديال les combustions ديال ال butane، عندنا la combustion complète وعندنا la combustion incomplète. Complète هي اللي كيكون فيها la quantité ديال dioxygène suffisante، وكتكون فيها la flamme bleue، وكتكون la virole ouverte. Donc تكون بزاف د الحوايج اللي كنعرف بهم ان la combustion راها complète. لكن دابا الان كنتحدثوا حنا على combustion incomplète، يعني كتكون la flamme jaune، كتكون la virole fermée، كيكون هذوك les produits اللي كنجيو لينا هنا كيكونوا مختلفين على la combustion complète. Donc بالنسبه avant la combustion، شكون هو le combustible في la combustion ديال ال butane؟ من طبيعه الحال le butane غيكون هو le combustible. وشكون اللي كيحرق ال butane؟ هو le comburant. شكون هو؟ هو ال dioxygène. Donc هادشي خصو يكون عندكم مفهوم من طبيعه الحال، وراه شرحته في الدرس en détail، رجعوا لي راه كاين في la chaîne ديالكم. Donc من بعد شنو كينتج لينا في هاد la combustion؟ ملي كيتفاعل ال butane مع le dioxygène كينتج لينا بزاف les produits، منهم l'eau الماء، وكينتج dioxyde de carbone، ثنائي اكسيد الكربون CO2. ولكن دابا هو طلب مني ال bilan، يعني خصك تكتب السميات. وطلب من كذلك كينتج في هاد la combustion هادي كينتج الكربون. علاش؟ لاننا كنهضروا على la combustion incomplète، الاحتراق الغير كامل. كينتج الكربون وكينتج كذلك monoxyde de carbone. Donc هادو كلهم كينتجوا لينا في la combustion ديال ال butane الا كانت incomplète. اما الا كانت complète راه كينتجوا عاد جوج، كينتج l'eau و le dioxyde de carbone فقط. واخا، classer les transformations suivantes en transformation physique et transformation chimique. Donc انا كيفاش نكلاسي هاد؟ عندي fusion، fusion هي الذوبان، وعندي combustion de carbone احتراق الكربون، وعندي réaction de fer et le soufre والتفاعل ديال الحديد مع ال soufre، وعندي solidification. Donc هادو كاملين ce sont des transformations. Donc باش غادي نعرف chimique ولا physique؟ من طبيعه الحال من خلال هاد الفرقين اللي شفت قبيلات. قلت لكم انا اي changement d'état راه كيكون physique. Donc شكون هما les changements d'état؟ عندنا هنا جوج، عندنا la fusion c'est un changement d'état، وعندنا la solidification c'est un changement d'état. Donc هادو باينين انهم ce sont des transformations physiques. Donc fusion غنكتبها هنا، وكذلك solidification غادي نكتبها هنايا. اما la combustion، راه حنا قلنا كاع les combustions، toutes les combustions ce sont des réactions chimiques. كل جميع الاحتراقات عباره عن تفاعلات كيميائيه، c'est clair. Donc حتى هاد la réaction ديال le fer et le soufre c'est une réaction chimique. Donc الا ركزتوا معايا على هاد العباره اللي قلت اخيرا، قلت toutes les combustions ce sont des réactions chimiques، ياك؟ يعني جميع الاحتراقات راها تفاعلات كيميائيه. لكن هل جميع التفاعلات الكيميائيه احتراقات؟ لا، عقلوا على هذا، راه كتحط ليس كل التفاعلات الكيميائيه احتراقات، لان عندنا عده تفاعلات كيميائيه بالملايين ليست احتراقات. اما راه كل احتراق راه تفاعل كيميائي. السؤال اللي من بعد هو donner les dangers de la combustion، يعني اعطي اخطار الاحتراق. Donc اخطار الاحتراقات متعدده، انتم normalement خصكم تكونوا عارفين اربعه، انا وجدتهم لكم هنا. اولا l'incendie، الاحتراق، يعني العافيه شعلات. شنو هي l'incendie؟ C'est une réaction de combustion non maîtrisée dans l'espace et dans le temps. يعني العافيه مثلا ملي كتشعل في الغابه، هذيك الساعه كنسميوها incendie. علاش؟ لاننا ما نقدروش نتحكموا فيها، soit في l'espace، يعني في l'espace مثلا مثلا شاعله في الغابه ولا شاعله في البيت ولا لا قدر الله ولا شاعله، ما كنقدروش نتحكموا فيها. Donc non maîtrisée dans l'espace et dans le temps، كذلك في الوقت ما نقدروش نتحكموا فيها فوقاش بغينا نوقفوها. Donc هذه اللي كنسميوها incendie. Explosion يعني انفجار، une combustion engendrant une augmentation rapide de volume et une libération d'énergie. Donc l'explosion هو واحد la combustion اللي كيكون فيها واحد الارتفاع ديال الصوت، وكذلك كتحرر لنا واحد الطاقه، يعني داك الانفجار اللي كنسمعوه شنو هو؟ واحد الصوت عالي جدا مع تحرير ديال واحد الطاقه. كذلك une. Asphyxie شنو هي؟ هي l'impossibilité de respirer، وهي ملي كترتفع، ملي كيكون عندنا احتراق كتنتج واحد الكمية كبيرة ديال CO2 و O2 ما تيبقاش. الا ما بقاش O2 وارتفعت النسبة ديال ثنائي اكسيد الكربون في الهواء، اذا غتكون عندنا عدم القدرة على التنفس، هي هذه l'asphyxie. صافي، et l'impossibilité de respirer. Donc عقلوا نتوما على الثلاثه، كاينه d'autres، المهم هادو هما les plus importants، المهمين بالنسبة لكم في la combustion. Ensuite ندوزو l'exercice 2. Donc l'exercice 2, la première partie ديال هاد l'exercice, en fonction de l'expérience، يعني من خلال l'expérience اللي عندنا هنا، de vos informations، كذلك المعلومات اللي عندك، rendez aux questions ou bien عفوا répondez aux questions suivantes، يعني اجب عن الاسئلة التاليه. اولا déterminer le combustible et le comburant. Donc الا جيت نشوف هنا la combustion هذه، شكون هو le comburant؟ هو الجسم اللي كنحرقوه، شنو سميتو؟ سميتو feuille، يعني ورقه. Donc le combustible هو feuille، الورقه. زيد شكون هو le comburant؟ شكون اللي كيحرق الورقه؟ معروف، هذا نكتبوه بعيني مغمضين. علاش؟ لان le dioxygène عندنا حنا toujours هو le comburant. واش كاين على le dioxygène اللي هو فقط le comburant؟ بالنسبة لينا في ال deuxième année هو فقط، اما من بعد ممكن نشوفوا حوايج اخرى ان شاء الله. La deuxième question, déterminer les réactifs. شكون هما les réactifs؟ هما les réactifs راه هما هادو، هما الاولين، هما le combustible و comburant، toujours هما les réactifs. Donc feuille et le dioxygène، هادو هما les réactifs. لاحظتوا هادشي شحال ساهل؟ Très bien. Donc la troisième question, déterminer le corps produit de cette réaction ou justifier ta réponse. Justifier ta réponse راه ماشي la question، يعني في نفس السؤال على ما اظن. واخا، donc باش نجاوب على هاد la question، هذا la question الاول، شنو هما الاجسام اللي نتجو؟ Donc اولا لاحظت هنا شنو قال لي؟ Gouttes d'eau، يعني قطرات من الماء، اذا نتج ليا l'eau هو الجسم الاول. Justification، donc ال corps الاول هو l'eau، باش عرفناه l'apparition de gouttes d'eau، يعني ظهروا لنا القطرات ديال الماء. لاحظتوا السهم هنا يشير الى قطرات من الماء، اذا راه كاين الماء موجود في les produits ديال la combustion. ال produit الثاني هو الكربون. باش عرفنا ان الكربون كاينه؟ هو قالها لنا هنا، قال لك راه كاينه واحد la couche noire، كاينه واحد الطبقة سوداء. Donc داك ال fumée noire ولا ديك la couche noire راها ديال الكربون. ال corps 3 dioxyde de carbone، يعني الجسم اللي نتج الثالث هو le dioxyde de carbone. باش عرفنا انه نتج le dioxyde de carbone؟ Car l'eau de chaux trouble, c'est clair، هيا trouble de l'eau de chaux، هي l'eau de chaux troublée، يعني تعكر ماء الجير. Donc هذه la justification، عقلوا عليها دائما راه كتكون l'eau كنعرفوا بدوك les bulles ولا هاد les gouttes d'eau، هاد القطرات اللي كيظهروا ديال الماء. الكربون كنعرفوه بهاد la couche noire ولا ال fumée noire، و dioxyde de carbone كنعرفوه par l'eau de chaux troublée، يعني ماء الجير يتعكر. Ensuite, donner le bilan littéral de cette réaction، يعني يعطي الحصيلة ديال هاد la réaction. حنا شنو الاجسام اللي كانوا عندنا في البدايه؟ كانت عندنا la feuille plus dioxygène. شنو نتج في هاد la combustion؟ نتج لينا l'eau، دوك القطرات ديال الماء، ونتج لينا الكربون داك ال fumée noire. شنو نتج؟ ونتج dioxyde de carbone. راه ماشي مشكل تبدا بالكربون هو الاول ولا dioxyde هو الاول، ماشي مشكل هاد الترتيب ديال هنا. المهم هو تكتب هاد les trois produits اللي نتجو باش عرفناهم، راه عرفناهم من خلال l'expérience. La partie الثانيه، deuxième partie, l'aluminium Al réagit avec le dioxygène، كيتفاعل مع le dioxygène pour former l'oxyde d'aluminium. L'aluminium كيتفاعل مع ثنائي الاكسجين وكيعطينا هذا l'oxyde هذا. Donner le bilan littéral. Donc le bilan littéral، عندي الالومنيوم ياك مع من تفاعل مع ال dioxygène، وشنو نتج؟ نتج لينا هذا ال produit اللي عطاه لينا هنا، قال لك est formé. L'oxyde d'aluminium نتج لينا l'oxyde d'aluminium. تقول لي يا استاذ هذا الشيء عمرنا ما شفناه في الدرس، راه ممكن يعطيك واحد la réaction عمرك ما شفتيه في الدرس. علاش؟ لانك كتعتمد على الفهم ديالك للدرس، واش انت فاهم الدرس ولا لا. La question 2 donner l'équation bilan. Donc هنا لاحظ هنا شنو قال لي؟ Bilan littéral، يعني كتبنا بالاحرف. هنا قال لي l'équation، donc l'équation غادي نكتبها بالرموز. شنو هو الرمز ديال الالومنيوم؟ ها هو Al. Donc Al plus dioxygène كنعرفوه هو O2، ولكن هاد l'oxyde d'aluminium ما كنعرفوش، ها هو عطانا la formule chimique ديالو، donc هي Al2O3. Cette équation est-elle équilibrée؟ Expliquez ta réponse. واش هاد l'équation équilibrée؟ Non, n'est pas équilibrée. علاش؟ Car le nombre des atomes dans les réactifs différents كيخالف de nombre d'atomes dans les produits. ما فهمناش استاذ، اجو نفهمو. Donc شحال عندي من atome ديال الكربون هنا؟ عفوا ديال الالومنيوم عندي atome وحده. شحال عندي هنا؟ عندي جوج. Donc هنا عندي واحد، ها هي واحد، وهنا عندي جوج. Donc هنا واحد وهنا جوج. Donc راهم les atomes ne sont pas équilibrés. هنا الاكسجين شحال عندي؟ جوج، وهنا عندي ثلاثه. Donc les atomes ne sont pas équilibrés. هاد l'équilibration غنشوفوها من بعد ان شاء الله. Ensuite, l'exercice 3. Nous apportons un mélange. عندنا واحد ال mélange ديال 15,5 grammes d'aluminium Al et de 32 grammes de soufre S. Lors du chauffage de mélange, il se produit une réaction chimique entre les deux corps qui donne 37,5 grammes de sulfate d'aluminium Al2S3. Donnez l'équation bilan de cette réaction. Donc حنا شنو درنا؟ درنا الالومنيوم تفاعل مع من؟ تفاعل مع ال soufre S. Donc شنو ينتج؟ انتج لينا هذا sulfate d'aluminium، la formule chimique ديالو Al2S3. Donc حنا كتبنا l'équation tout simplement. هنا راه ممكن تحسبها بالسميات، ممكن تكتبها بالرموز، ماشي مشكل. La question الثاني، notez que le sulfate n'a pas complètement disparu, calculez la masse de soufre restante. واخا حنا سيدي شحال كان عندنا؟ شحال كان عندنا ديال الالومنيوم؟ 15,5 مع من تفاعلت؟ تفاعلت مع 32 غرام ديال من؟ ديال ال soufre. شحال عطاتنا؟ اذا النتيجه عطاتنا 37 غرام. اذا الا جينا نشوفو حنا درنا هاد la somme هادي غادا نلقاو 15,5 plus 32 غنلقاوها هي 47,5. Donc هادي راه différente à 37,5. علاش هنا لقينا 47,5؟ لان هذا ال soufre ما تحرقش كامل، c'est clair، راه قالها لينا هنا le soufre n'a pas complètement disparu، يعني ما تحرقش كامل. Donc شحال بقى؟ Donc باش نعرفوا شحال بقى نديرو 47,5 وغنقصوا منها 37,5. Donc 47 ناقص 35 النتيجة هي 10 grammes de soufre. هادشي اللي بقى، c'est clair. كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان، وما تنساوش تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم كاملين، وكذلك تسناو الفيديو الجاي ان شاء الله تبارك وتعالى اللي غادي يكون فيه الموديل الثالث. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.